السلام عليكم، صافا كلشي بخير. الموضوع ديالنا ديال اليوم هو كيفاش انك طيح الميمة. بزاف ديال الدراري كيديروا اخطاء الصراحة، وغادي نحاول اننا نتناقشوا في هذا الموضوع ونعطيكم بعض النصائح اللي عارف انا بطبيعة الحال بالتجربة. غير هو انا جالس معكم، غادي نهضر معكم بشكل تلقائي. اول حاجة باش انك تبغي تتعرف على شي ميمة، خاصك على الاقل تكون لابس مزيان، وهاد الامور ما نهضروش فيها. هادشي هذا خصك ديرو لراسك، ماشي على قبل شي وحده. يعني تكون لابس مزيان، ريحتك زوينه، آه، كتافك ضروري يكونوا واقفين مزيان، يعني عندك واحد القبول من ناحية الهندام ديالك. وفاش انها تشوف شي انسانة عجباتك وبينات لك، غتمشي وتقصدها ديريكت، غتمشي عندها، غتوقف عليها وغادي توقف عليها وانت ما مخلوعش. يعني تكون تايق في راسك، حيت هما كيعجبهم الانسان اللي كيكون تايق في راسو بزاف. لان الثقة في النفس هي اهم حاجة. غتوقف عليها وما تخلع ما والو وقدامها، وغتشوف ليها في عينيها وغتقول ليها راني شتك، وصراحة بنتي لي واحد الانسانة اللي ناضجة وبنت الناس، وبغيت النمرة ديالك. دابا راني مشغول، عندي شي اشغال وما كرهتش نبقى كنهضر معاك. هنا الا عطاتك النمرة ديالها، قيدها يعني، وبلا ما تكثر عليها داك الاسئله ديال منين انتي وشنو كديري في حياتك. صافي خديتي النمرة، ايوا سير صافي غيرها. ما عطاتكش النمرة، انت جاوبها عادي، قول لها انت اللي سمحي لي على هاد الوقفة، ونصرف بحالاتك بكل هدوء. وهما كيعجبهم الانسان اللي كيكون تايق في راسو كما قلتي. وإلا قلتي هاد الهضره راه بالعكس كتزيد القيمه ديالك، وتقدر هي الا شافتك تصرفتي بداك الطريقه، هي تقول لك انا هاي كنضحك معاك، وهاد الحاجه كتوقع. صافي الا خديتي النمره ديالها ومشيتي للدار، حاول ما امكن ما تصيفط ليهاش ميساج في ديك اللحظه، ولا تصوني عليها. خلي حتى دوز واحد النهار ولا يومين وهضر معاها عادي جدا. غير هو الا هضرتي معاها، حاول ما امكن ما تكثرش معاها الهضره. ميساج مكالمه ما ديباسيش 10 ديال الدقائق. والاتصال الا كان ما خصوش يكون بالسوايع، حيت العيالات بصفه عامه ولا الامهات ما كيبغيوش الانسان اللي كيهضر بزاف. خليها هي تهضر على راسها. اما الا هضرتي انت على راسك، ما غاديش يبقى داك الغموض. وهنا اكبر غلط درتيه، حيت في داك الهضره اللي غادي تهضر بزاف غتكشف على بزاف ديال النوايا ديالك، وتكتشف على بزاف ديال الحويجات ما كتقدرش انك تكونتروليهم في حياتك وفي فترتك. حيت 4 السوايع ولا 5 السوايع ميمكنش انك تقول كل شي زوين. هما كيركزوا غير على الحويجات اللي كيكونوا نيجاتيف بزاف. ولا قلتي غير حاجه هزك الماء وضربك الضو. يعني حاول ما امكن ما تطولش معاهم في الهضره، وكلما نقصتي من الهضره ديالك كلما كتبقى القيمه ديالك طالعه. وهادشي هذا غيخليك غامض، وفي نفس الوقت كتبين ليها بلا انت ماشي دائما متاح. يعني راه عندك دي زوبجيكتيف في حياتك وعندك حياتك الخاصة، ما وقفاش الحياة عليها هي. يعني من أفضل تحافظ على هاد الغموض هذا. يعني كاين بزاف ديال الدراري الصراحة كيديروا هاد الأغلاط، كياخدو النمرة وكيمشيو كيبقاو يهضروا الليل كامل. يعني هاد الحاجة هادي كتفقد داك الاحترام وكتفقد داك الجاذبية. وصافي المرأة فاش كتكتشف ليها كتبين ليها كلشي شنو عندك وشنو كدير في حياتك. صافي ما كيبقاش داك الانجذاب. دونك خصها هي تحدي واحد اخر وتشوف واحد اخر من غيرك. يعني من الافضل حافظ على الغموض، من الافضل. نقطة واحدة اخرى، حاول ما امكن، هادي بزاف ديال الدراري الصراحة
كيديروا هاد الأغلاط هادي، وهاد الأغلاط فادحة. فاش كيتعرّف على شي وحدة كيبقى نازل عليها بالإعجاب، انتي زوينة، انتي عينيك خضرين ولا عينيك كحلين، وكيبقى يجاملها بشي مجاملات. هي صافي اين فوا كتقول ليها هادشي هذا، هي راه صافي اوتوماتيكمون ما غيبقاش عندها داك التشالنج باش انها تمشي معاك لاخر اللحظات. يعني انت صافي قلتي لي هذاك الشيء اللي خصو يتقال. المهم انا غير هاد الحاجة ديال الإعجاب ما تقولها حتى تتحقق الرياضة السريرية والفروسية. عاد تقدر أنك توصل معاهم لهاد الموضوع هذا، ديك الساعات تقدر تعطيه هاد المكافأة، وهادي هي أهم حاجة. المهمة ما كتبغيش بنادم اللي كيتسرع، يعني خصك شوية د الوقت، خصك شوية تانفيستي من وقتك وتانفيستي من حتى الموارد. إلا خرجتي تخلص تشربو قهوة، خلص اخويا القهوة ديالك وخلص القهوة ديالها عادي. يعني انت في الاول راك كيما نقولو يعني كتانفيستي باش غدا تربح. داكور، بحال راك داير شي بروجي. نقطة وحدة أخرى، فاش تكون كتواصل معاها حاول ما أمكن ما تطولش معاها بزاف. يعني انت ما تسرعش وما تطولش معاها، يعني اللي تجيبها الوقت المناسب وغتجيها ديريكت نيشان. يعني بلا ما تكون زعما ضعيف ولا تخاف منها ولا صافي غتجيها ديريكت بلي راك باغي تلاقى بها. فهمتيني شنو بغيت نقصد؟ يعني المدة خصها تكون هي المناسبة. المهم هادو هما النقاط اللي هما مهمين، حاولوا ما امكن ديروا بيهم. حاول ما امكن ما تعطيش الاعجاب ديالها في الاول، يعني ما تبين ليهاش بان راك راه زعما انت معجب بها بزاف، حيت هاد الحاجة هادي تقدر تفقد ديك الهبة ديالك. هذا ما كان غير هو واحد النقطة مهمة بزاف. الأمهات ولا الميمات كيبغيو دائما يكونوا متنافسات البنات اللي كيكونوا في العشرينات، وانت ضروري خاصك تحسسها باللي هي مازال صغيرة ومازال شابة. يعني ضروري خاصك تلعب ليها على هاد الجانب هذا، مرة ماشي ديما، غير كيما نقولوا كتلوح عليه هداك العظيم وصافي. وهذا ما كان. حاول ما امكن تكون غير تايق في راسك، تكون غامض، تحافظ على الانجذاب ديالك، خدم على لي زوبجيكتيف ديالك، ما تكونش دائما متاح. هضر معاها مرة ماشي دائما طول الهضرة بزاف ديال السوايع. وحاجة واحدة أخرى، الدراري خدمو شوية السبور، ترينيو شوية العصال. اللي ما كيترينيش يحاول يتريني، وبعدو على البلية، حيت البلية كتفرع الإنسان في الصحة ديالو في كلشي. هذا ما كان أخوتي، نتشوفو في الفيديو الجاي إن شاء الله. تبارك الله عليكم. هذا ما كان.